بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النور الكامل وعلى سيدنا جبريل المطوق بالنور رسول رب العالمين. يا قريب يا مجيب يا سميع الدعاء، يا لطيفا بما يشاء نبر اللهم علينا قلوبنا وقبورنا وأبصارنا وبصائرنا برحمة منك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النور الكامل وعلى سيدنا جبريل المطوق بالنور رسول رب العالمين. يا قريب يا مجيب يا سميع الدعاء، يا لطيفا بما يشاء نبر اللهم علينا قلوبنا وقبورنا وأبصارنا وبصائرنا برحمة منك يا أرحم الراحمين.